إلهي، أنا الفقير إليك في غناي، فكيف لا أكون فقيرا إليك في فقري، وأنا الجهول إليك في علمي، فكيف لا أكون جهولا إليك في جهلي؟ إلهي، ماذا وجد من فقدك، وماذا فقد من وجدك؟ لقد خاب من رضي دونك بدلا، ولقد خسر من بغى عنك حولا. إلهي، سمع العابدون بجزيل ثوابك فخشعوا، وسمع الزاهدون بسعة رحمتك فقنعوا، وسمع المولون عن القصد بجودك فرجعوا، وسمع المجرمون بسعة غفرانك فطمعوا، وسمع المؤمنون بكرم عفوك فرغبوا. إلهي، إن من تعرف بك غير مخذول، ومن أقبلت عليه غير مملول، وإن من استجارك أجرته، وقد لدت بك يا إلهي، فلا تخيب ظني من رحمتك، ولا تحجبني من رأفتك. إلهي، إنك تعلم أني على إساءتي وظلمي وإسرافي على نفسي لم أجعل لك ولدا ولا شريكا ولا ندا ولا كفوا، فإن تعذب فعدل، وإن تعفو فإنك أنت العزيز الحكيم. إلهي، أحب طاعتك وإن قصرت عنها، وأكره معصيتك وإن آتيتها، فتفضل علي بالجنة وإن لم أكن أهلا لها، وخلصني من النار وإن استوجبتها. إلهي، لو وصلت ذنوبي عنان السماء ما ردني اليأس عن توقع غفرانك، ولا صرفني القنوط عن ابتغاء رضوانك. إلهي، أتسلط النار على وجوه خرت لعظمتك ساجدة، وعلى ألسن نطقت بتوحيدك صادقة وبشكرك لاهجة، وعلى ضمائر حوت من العلم بك حتى صارت خاشعة، وعلى جوارح سعت إليك تعبدك طائعة. إلهي، وعزتك لئن طالبتني بذنبي لأطالبنك بعفوك، ولئن أخذتني بجهلي لأطالبنك بحلمك، ولئن أدخلتني النار لأعرفن أهلها أني كنت أوحدك وأحبك. إلهي، لا تغضب علي فلست أقوى على غضبك، ولا تسخط علي فلست أقوى على سخطك، فاجعلني عبدا إما طائعا فأكرمته، وإما عاصيا فرحمته.